السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة كروشيه تيوب مع سهام البنهاوي. فيديو النهاردة هنتعلم نعمل كارديجان بناتي شيك زي ما احنا شايفين كده. أنا شايفة إنه هيبقى جميل جدا لو عملناه للعيد، وكل سنة وانتم طيبين. أما المقاسات احنا قلناها في الفيديو اللي فات اللي هو الجزء الأول، والكارديجان ينفع لأي مقاس صغير أو كبير. فكرة الكارديجان زي ما احنا شايفين كده هي عبارة عن جزء علوي وجزء سفلي زي ما احنا شايفين كده في الصورة، جزء علوي وجزء سفلي، وعندي هنا الأكمام. وانا قدمت قبل كده موديلات مختلفة بناتي وحريمي مع شرح المقاسات، وهسيب لكم لينك الجزء الأول في آخر الفيديو، وهسيبه لكم برضو في أول تعليق. ويلا بينا نبدأ الفيديو. ولأول مرة تشوف أعمالي ما تنسيش تدوسي على الزر الأحمر اللي تحت الفيديو وتدوسي على الجرس عشان يوصلك كل جديد، ونتابع مع بعض الخطوات والأدوات. استخدمنا خيط إليزا كوتون جولد ومعاه إبرة رقم 2.5. الجزء اللي فات احنا اشتغلنا الجزء اللي فوق من الجاكيت او الكارديجان مع نص الكم. النهاردة هنكمل باقي الجاكيت او باقي الكارديجان. هاجي من هنا واشتغل غرز حشو، وغرز الحشو من مضاعفات العدد 8 زائد 1. فدلوقتي هنبتدي نشتغل غرز الحشو. هنشبك الخيط ونسحب وناخد سلسلة، وفي نفس المكان غرزة حشو. في كل غرزة هنشتغل غرزة حشو، وزي ما قلت لكم غرز الحشو من مضاعفات العدد 8 زائد 1. هكمل وارجع لكم. وصلت لنهاية السطر زي ما احنا شايفين. بعد كده هرتفع 1 2 3 ولف الشغل واشتغل عمود في نفس المكان، كمان عمود. بعد كده اسيب غرزة التانية التالتة، وفي الرابعة اشتغل عمود، سلسلتين، وفي نفس المكان عمود. بعد كده اسيب غرزة التانية التالتة، وفي الرابعة اشتغل عمود، التاني، التالت، الرابع، الخامس. اسيب غرزة التانية التالتة، وفي الرابعة اشتغل غرزة حرف في، عمود، سلسلتين، عمود. اسيب غرزة التانية التالتة، وفي الرابعة اشتغل 5 عواميد، 2 3 4 5، واكرر لنهاية السطر بنفس النمط. وصلت لاخر السطر زي ما احنا شايفين كده، وهسيب غرزة التانية التالتة، وفي الرابعة هشتغل 3 عواميد، 1 2 3 بالشكل ده. بعد كده ارتفاع 1 2 3 واشتغل 2 عمود في نفس المكان. بعد كده اروح لغرزة حرف في واشتغل غرزة حرف في، عمود، سلسلتين، عمود في نفس المكان. عندي هنا عمود التاني والعمود التالت هشتغل فيه 5 عواميد، 3 4 5. وعندي هنا في غرزة حرف بي هشتغل عمود، سلسلتين، عمود في نفس المكان، واكرر لنهاية السطر زي ما احنا شايفين كده. وصلت لاخر السطر زي ما احنا شايفين كده.
هسيب غرزة التانية، وفي التالتة هشتغل 3 عواميد، 1 2 3، واكرر نفس النمط زي ما احنا شايفين كده. احنا عملنا 5 عواميد، وبعد كده غرزة حرف في، عمود، سلسلتين عمود. هنعمل السطرين دول، هنكرر كمان سطرين فوقيهم، يبقى المجموع 4 سطور، 4 سطور. بعد كده هنعمل 5 عواميد فوق ال5 عواميد، وعندي هنا غرزة حرف في هتبقى عمود، 3 سلاسل عمود. هنعمل المجموعة دي كام سطر؟ هنعمل 8 سطور، يبقى 5 عواميد، بعد كده عمود، 3 سلاسل عمود، 8 سطور. بعد كده غرزة حرف في هتبقى 4 سلاسل، هنعملها كام سطر؟ 8 سطور. بعد كده هنعمل 5 عواميد، بعد كده غرزة حرف في بس هتبقى 5 سلاسل، هنعملها كام سطر؟ هنعملها برضو 8 سطور. بنفس الترتيب اللي انا وضحته ده هكمل وارجع لكم. زي ما احنا شايفين كده، احنا خلصنا الادوار وقلنا 4 سطور من غرزة حرف في اللي هي عمود، سلسلتين عمود. بعد كده 8 سطور، غرزة حرف في هي اللي بنغيرها، هتبقى عمود، 3 سلاسل عمود. بعد كده 8 سطور، طبعا برضو بنغير غرزة حرف في، بتبقى عمود، 4 سلاسل عمود. عندي برضو اخر مرحلة اللي هي عمود، 5 سلاسل عمود، برضو 8 سطور. بعد كده هنرتفع سلسلة ونلف الشغل وناخد غرزة حشو، ونرتفع 1 2 3 4 5، ونيجي هنا في النص وناخد حشو في الفراغ، 1 2 3 4 5، ونيجي هنا فوق العمود اللي في النص وناخد حشو، 1 2 3 4 5، ونيجي هنا في الفراغ وناخد حشو، 1 2 3 4 5، وفوق العمود اللي في النص ناخد حشو، ونكرر لنهاية السطر. وصلت لنهاية السطر وهشتغل 1 2 3 4 5، واجي هنا في تالت سلسلة واخد حشو. بعد كده ارتفع سلسلة والف الشغل واخد في نفس المكان غرزة حشو، واخد غرزة التانية حشو، وارتفع 1 2 3، واخد غرزة بيكو. بعد كده اخد غرزتين حشو بالشكل ده، واكرر ادخل اخد غرزة التانية التالتة، وارتفع 1 2 3، واخد غرزة بيكو، واخد 2 حشو بعد البيكو بالشكل ده. ادخل تاني على الفراغ اللي بعده واخد حشو التانية التالتة، وارتفع 1 2 3، واخد غرزة بيكو، وادخل اكمل باقي غرز الحشو بالشكل ده، واكرر لنهاية السطر. وصلت لنهاية السطر وهاخد هنا في اخر فراغ 1 2 3، وارتفع 1 2 3، واخد غرزة بيكو. بعد كده اخد غرزة التانية بالشكل ده. بعد كده ارتفع سلسلة، بعد ما خدت السلسلة هاجي هنا عند العمود واخد غرزة حشو، بعد كده التانية فوق كل عمود هاخد 2 حشو بالشكل ده. وصلنا عند حردة الرقبة زي ما احنا شايفين كده. هاجي هنا في العمود اخد 2 غرزة حشو، بعد كده سلسلة والف الشغل بالطريقة دي، واخد غرزة حشو فوق كل غرزة حشو. انا كده بعمل زاوية عند حردة الرقبة
غرزة حشو فوق كل غرزة. بالشكل ده. زي ما احنا شايفين كده اشتغلنا غرز حشو داير ما يدور حوالين الرقبة، وبعد كده نزلنا الناحية دي الناحية المقابلة. بعد كده هنرجع بغرزة حشو داير ما يدور برضو عشان نعمل العراوي. وصلت عند الزاوية هاجي هنا في السلسلة واشتغل حشو، بعد كده سلسلة وفي نفس المكان حشو، بعد كده نشتغل غرزة حشو. تمام كده. بعد كده نرتفع السلسلة التانية ونسيب غرزة التانية وندخل في التالتة ناخد حشو. ادي كده اول غرزة حشو بعد السلاسل، التانية، التالتة، الرابعة، الخامسة، الستة، السبعة، التامنة. بعد كده نرتفع سلسلتين ونسيب غرزة التانية ونشتغل حشو، التانية، التالتة، الرابعة، الخامسة، الستة، السبعة، التامنة، ونرتفع واحد اتنين ونسيب غرزة التانية وندخل في التالتة ناخد حشو، التانية، التالتة، الرابعة، الخامسة، الستة، السبعة، التامنة، نرتفع واحد اتنين ونسيب غرزة التانية وندخل في التالتة ناخد حشو. بعد كده هنشتغل حشو لحد نهاية السطر. احنا كده عملنا 4 فراغات للأربع زراير. ادي 1 2 3 4. طبعا بندخل الزرار بحيث انه يدخل في السلسلتين بالشكل ده. انت اللي بتحددي فتحة العروة زي ما احنا شايفين كده. انا كده خلصت سطر الحشو، هرجع واعمل سطر حشو اخير، اكمل وارجع لكم. وصلت عندي السلسلتين بشتغل حشو التانية، بعد كده حشو فوق كل حشو، يبقى السلسلتين بشتغل 2 حشو. لو عملت 3 سلاسل يبقى هتشتغلي 3 غرز حشو بالشكل ده. وصلنا عند السلسلتين 1 2. بعد ما بنخلص بنركب الزراير زي ما احنا شايفين كده، كل زرار قدام العروة بتاعته بالشكل ده. بعد كده هنعمل الأكمام. ده طول الجزء اللي احنا اشتغلناه 35 سنتي. دلوقتي هنيجي للكم، هنيجي هنا من عند القفلة او من عند الخياطة وهندخل نسحب الخيط، نرتفع سلسلة وناخد في نفس المكان غرزة حشو، وهنشتغل غرزة حشو فوق كل غرزة. الغرز من مضاعفات العدد 8، مضاعفات العدد 8 عشان الكم مقفول، لكن لما نشتغل في الجزء المفتوح يبقى من مضاعفات العدد 8 زائد 1. هنشتغل غرزة حشو فوق كل غرزة وارجع لكم. وصلت لنهاية السطر وهقفل في اول غرزة احنا اشتغلناها بمنزلقة، وارتفع 1 2 3 وفي نفس المكان غرزة عمود، التالتة، الرابعة، الخامسة، واسيب غرزة التانية التالتة، وفي الرابعة اشتغل عمود، سلسلتين، عمود في نفس المكان.
اسيب 1 2 3 وفي الرابعة هنشتغل 5 عواميد. 1 2 3 4 5 واكرر. وصلت لنهاية السطر زي ما احنا شايفين كده، وهقفل في ثالث سلسلة بمنزلقة. بعد كده ادخل منزلقة في منزلقة كده، الغرزة اللي في النص، العمود اللي في النص، ارتفع 1 2 3 واشتغل 5 عواميد كده. 2 3 4 5 واجي هنا جوه غرزة حرف الفي، اخد عمود، سلسلتين، عمود في نفس المكان، واكرر. في العمود اللي في النص اشتغل 5 عواميد، وغرزة حرف في اشتغل فوقها غرزة حرف في. زي ما احنا شايفين كده، احنا هنعمل الكم التاني زي الكم الاولاني بنفس الخطوات. احنا اشتغلنا هنا 4 سطور، غرزة حرف في، عمود، سلسلتين، عمود، 4 سطور، 1 2 3 4. المجموعة اللي بعدها عمود، 3 سلاسل، عمود، 1 2 3 4. المجموعة اللي بعدها غرزة حرف في، عمود، 4 سلاسل، عمود، برضو 4 سطور، 1 2 3 4. المجموعة الأخيرة عمود، 5 سلاسل، عمود، 1 2 3 4. بعد كده بنعمل غرزة الديكوريشن أو الغرزة النهائية، 3 غرز حشو، بعد كده غرزة البيك، وبعد كده غرزتين حشو زي ما احنا شايفين كده، زي الخطوات اللي احنا عملناها في نهاية الكارديجان. وبكده الفيديو بيكون خلص معانا، واتمنى يكون الفيديو عجبكم، وان شاء الله اشوفكم في فيديو جديد. ولأول مرة تشوف اعمالي ما تنسيش تدوسي على الزر الاحمر اللي تحت الفيديو، ودوسي على الجرس عشان يوصلك كل جديد. اشوفكم على خير، مع السلامة.